Quoi 50 milliards de dollars؟ J'ai donne-moi 50 milliards. 40 milliards de dollars. J'ai donné moi 40 milliards de dollars. C'est quoi؟ هيا. واش دير بهم سمان؟ واش دير بهم 50 مليار؟ 50 milliards de dollars نشري قبه كاع والشعب نديرهم عبيد تاعي. عبيد ها؟ نسا من 30 لتحت، من 30 الفوق نديرهم يعسوا عليا، ومن 30 لتحت نديرهم تاني كعبيد. واخا هيا les gens. و électricité كيفاش؟ Électricité تقعدوا بيا، électricité عندنا يومين، électricité عندنا يومين، électricité راحوا ليهم قالوا لهم دوك نجوم. كيفاش عندك 50 مليار دولار وعندك panne تاع électricité؟ نخدم على الشعب انا. اي كيفاش؟ ما نخدمش على الشعب. وما تخدمش على العبيد؟ نخدم على الزواولة، ما نخدمش انا على اسماعيل، c'est quoi 50 milliards dollars؟ C'est rien. واش دير بهم؟ واش دير بهم 50 milliards dollars؟ تشري Clio F3 كوبي مال ماتوا. ويبقاو لك ستة. يبقى لك 40 دورو وضع، عطيهم لهاد الطلاب. علاش يحبوك طاطا؟ اي تبعوا، تبعني انت. سي اسماعيل، سي اسماعيل، attends attends. خلاص ارواح. شويه تاع العيد. اسماعيل، علاش يحبوك طاطا؟ نخرجوا تاع العيد يعني بزاف ما خرجت تاع هاي العيد. اسماعيل، هاي. ها. علاش يحبوك طاطا؟ طاطا تاع اللي يحبوني، شوف شوف شوفوا، ما عندي لا المال لا كروسه لا والو. لا زين. وبكراسهم طاطا ويحبوني يا. الله يبارك. الله يبارك. صح، وصغارات علاش تكرههم؟ صغارات نكراهم، صغارات نكراهم، صغارات علاه؟ صغارات دوك فهم، صغارات جايحه، تهضر مع وحده صغيره، تهضر مع وحده صغيره بهلوله، ها ها ها، من 30 لتحت. من 30 لتحت ما يحبوش les jeunes، ونزيد نعاود لكم، من 30 لتحت يحبوا شيوخه، ان شاء الله تكون بعمرك 100 سنه عندك دراهم، تجيب وحده في عمرها 22 سنه. تجيك. تجيك بدراهمك ماشي بالزين ديالك. سي اسماعيل، حنا les jeunes، حنا les jeunes يحبونا طاطات من 30 فوق، يحبونا علاه؟ يحبونا طاطا عندها الدراهم، عندها الدبليزين تاعها. سي اسماعيل، علاش رحت électricité اليوم؟ اسماعيل. Électricité راحت. Coupée مات. Électricité راحت coupée ما خاطر ما كاش رجال. علاش؟ كون كاين رجال اللي يسكنوا معنا في coupée ما يحطوا يردوها. هو كاين les ما يشبا كاش رجال. الزواليه، الزواليه كاين. سي اسماعيل، عيط طاطا شحال بوتفليقة. تنجم تعطي لها؟ طاطا. اه. طاطا نعطي لها حياتي. لا لا، دراهم ما تسحقوش حياتك. تقول لي دوك عطيني 100 مليار دولار. انت شحال عندك في ال compte؟ انت شحال عندك في ال compte؟ 20 مليار دولار. وكيفاش تعطيها 100؟ عندك 20 تعطي لها 100، كيفاش؟ 100 صغيرة. لا. علاش؟ لا، عندي 20 مليار دولار وعندي 100 مليار اورو و100 مليار دراهم تاع الانجليز، تاع فرنسا، تاع ايطاليا، تاع الشينوا، تاع عندي كاع. وكيفاش ساكن كاع في F3؟ العين بعد العين. من انت؟ نعم. وانت تامن بالعين؟ Bien sûr. واش تقول انت العيد؟ واش تقول؟ ضربوك déjà بعين. او طاطا تاع استنى استنى، ضربوك بالعين. ضربوني بعين. شكون هو يعين فيك هنا في coupée مات؟ العين، العين منين تجي العين؟ ولا السحور، والله مانيش عارف. آه. السحور منين يجي؟ السحور ماشي غير في الماكله، السحور زعما تطلع دير لك في الماكله، السحور كاين بزاف الوفات، كاين في الماكله دير لك الماكله، وحده كتحب تسحر راجلها، فيه تسحر له في الماكله، وحده آه. تحب تسحر راجلها دير له. كيما انت تاتا، كيفاش يسحروك؟ نقول لك كيفاش يسحروني انا. شغل واش السحور يصرالك. كاين في الماكله. ما تقوليش انت كيفاش. زعما واش يصرالك السحور كاين يسحروك. في الماكله. اه. السحور تحكم وحده، تحكم واحد في الحومه، قول له هضر مع اسماعيل، ندير روحك تمشط له، جيب لي شعره نتاعو في الشعره تاعي. داروها لك هادي؟ والسحور اسماعيل. كاين كتاب. داروها دير لك. لك كتاب هنا في الشجره وتقبرك وين قاعد في الشجره، كي ضربك الريح انت تنصر تضرب تولي كي المهبول. واسمو عندك وكاين كيفاش راك السحور- تحمي روحك؟ اسمعني، كاين السحور في التريكو تاعك، آه. في اللبسه تاعك، كاين في الورقه، في التليفون. خلينا دوك، انت عندك كيفاش راك تحمي روحك من السحور؟ دوك ما قلت دير سحور ما يفيتش، عندي سحور. آه. داير كتاب تاع مروكي ها. في القلب تاع النساء، مرات تسحر القلب لي ملهك، يضربها. القلب ملهك، اسمع. مرات تسحر لي يضربها. اه. وعندي منا تاع رجال، راجل يدير لي السحور. وانت شكون يعني. يسحروا بزاف، رجال ولا نساء؟ انا شكون يسحروا لي بزاف؟ نساء صغارات 30 لتحت. علاش بصح؟ كي شافوني نحب طاطات. يغيروا منك يتسمى سي اسماعيل. اه، كي شافوني نحب طاطات يغيروا مني صغارات. الله يبارك. اه، واش ثاني؟ كيفاش؟ خاطري دوكا جمال. Électricité، رجعنا électricité. Électricité تسالك فيها والي. يجبد الايفون هذا بوتفليقه. شوف شو الله يبارك، شحال عندك من تليفون؟ عندنا تليفونات، اصبر ورينا شحال عندكم تليفون. قول لهم الجوامع كيش يكونوا غدوه ان شاء الله. جوامع راه معمرين، اسمع لي، جوامع راه معمرين. غدوه الجمعه. جوامع على يتعمروا. يومين فارغ. علاش؟ خلاص يصلوا بالتايوان، يصلوا بالعياد و انت ما تصليش، اجبد وري لهم شحال عندكم تليفون. زيد زيد زيد، وري لهم اخرين. هذا هيا تاع واحد. شكون؟ هذا اليمن، هذا اليمن. تعيط. اسمح لي، هذا تليفون سيد الرئيس معلم كبير. الله اكبر. هذا تليفون دويزة حنون. الله اكبر. هذا تليفون خالدة تومي. الله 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 الله. أكبر. فهمت؟ وهذا تليفون الاحمر. هذا تليفون والاحمر. Le monde entier اللي حكم البلاد تاع وهذاك الاحمر اللي هو ملك، لا لا. في الدار، اللي حكم البلاد تاع وال cinquième في الدار. وال cinquième هذاك. هذاك يعيطوا لك الدار برك. نسابي. اليهود. اليهود. واحد يحكر لنا نعيط لهم يصدموا. هاي الله يبارك اسماعيل. تسمى اليهود ولا العرب اسماعيل؟ اليهود ولا العرب؟ علاش؟ اليهود bien sûr، اليهود ولا pourquoi العرب. سي اسماعيل؟ البسهم البسهم اسماعيل. هذا اليهود ولا العرب؟ pourquoi pourquoi؟ بنحطها. ساعة إسماعيل. درتنا بغنية مع إسماعيل. الآخر، هذه كلمة والقضية تاع شعرك كيفاش مربي فيه؟ مربيها فيها انا قالت لي. صبغتو؟ انا قالت لي صبغتو، قالت لي tata ربيها هذا tata. وريد تشوفو، وريد تشوفو، وريد تشوفو. اسمع، ما غير الكعب اللي يربوه هكذا شعرهم. الله على ارماني، اقسم بالله على ارماني. اسمع، غير اللي يربي شعره غير الكعبة. ولادك ولادك حكينا عليهم. ايش بيهم ولادي؟ ولادك داتهم لك المرأة ولا مازالوا عندك؟ ما تفكرونيش. عام عندنا عندي شحال عندي 7 سنين ما شفتهمش. ولاد كيف ما تروحش تسلم عليهم اليوم؟ او تشوفهم غدوه وتزورهم. يجوا، اجي المرأة جيب لي الدراري. شكون المراة؟ واش من عندها؟ وين ساكنة؟ ساكنة في بلاد الاخرى اللي حاكمين شواك البلاد. امريكان؟ امريكا شواك البلاد. وين هذه؟ كلب ديبا. تيزي اللي وزو. دايرين كراحهم. تيزي وزو. اللي قعروا كاع العرب. يهود؟ اه. ساكنة في اسرائيل؟ اه. وش بلادها؟ الباب. ما كاش تل ابيب؟ اه، ساكنة فلسطين. تما. تحبوا تنقوها نقوها دوك، هاكو الله يبارك، تنقطعوا المثلون نقوها. ها. ايه انت يا وقف علينا برك جيران. اسماعيل، قال لك كاين الناس ما يقولوا لك نحي شعرك غير هذه. الغيرة ها الغيرة ها الغيرة تهدر، شافوا لي شعري طويل قالوا لي اختك يا اسماعيل ناحية، ها الغيرة ها الغيرة تهدر. غني لهم، خرجت من الدار. شافوني نبغي tata قالوا لي واش داك يا اسماعيل tata الصخارات. جيب لنا هذيك الاغنية. الغيرة. خرجت من الدار، خرجت من الدار. كيف؟ خرجت من اسكت اسكت، شو اللي- غني لنا الاغنية على ما كي كنا غنى في هذيك، ال dépôt. تاع البارح واسمه. تاع ال dépôt، تاع ال dépôt اسمها هذيك. عزوني عزوني. عزوني. عزوني يا منام في راية المنام قلبي راح طاطا حيزية. هاي عاود عاود. نهار ماتت حيزية دنيا صمطت لي قلبي راح أمر حيزية. عندك صوت يا شباب. حفايل القبور سيس وانا حيزية، نهار ماتت حيزية دفنوني معاها وقلبي راح على القمر حيزية. لولاوي لولاوي على اسماعيل. هاي بارك اسماعيل، عندك صوتك شباب لا، لا، بزاف. وحده تاع اولي فامي. واحد يهدر. قاوريه. خرجت من Oh les الدار. femmes, oh les femmes aujourd'hui, il est à ma تعال غنينا على صح.